3، 4، 2، 2، 1. اهلا بيكم، فيديو جديد. فيديو اليوم راح نسوي تحدي الكف، يعني تحدي الراشدي ويا هذا الجهاز. التحدي هذا راح اسويه اليوم انا واختي اشورينا. بس قبل لا نبلش بالفيديو، اذا هاي اول مرة تشوفونا فهذا لانه ما مشتركين بالقناة. اذا حابين تشوفوني وتشوفون تحدياتنا بعد، اشتركوا بالقناة بالضغط على الزر الاحمر الموجود جوا هذا الفيديو مثل هذا، على مود تشوفون الفيديوهات الجاية وعلى مود تنضمون لعائلتنا. وبلا ما اطول، خلونا هسه راسا نبلش باللعبة. اتوقع ان كلكم تعرفون شلون هذا التحدي، واذا ما تعرفون فالشيء اللي نحتاجه هو هذا الكريم، ويجي ويا اللعبة هاي الشيء اللي نلفه، والعدد والرقم اللي يطلع احنا هو العدد اللي راح نلف به هذا الشيء. بما انه اشورينا ما تقبل هي تبلش، راح ابلش هاني، وهي هسه راح تلف هذا الشيء على مود يقول كم مرة لازم الف اني هذا الشيء. يلا جاوب. اخضرة، اخضرة، اخضرة. 3. اخضرة. 3. Okay، 3. Okay، 1، 2، 3. أوه. تمت العملية بنجاح. هسه دور أشورينا. 2، مرتين، دقيقة. 1. سوي الكاميرا. أتصرف. 4. 1، 2. هاي شوف، هسه دور عاشورينا. اسمه 4 مرات. 1، 2، 2. 2، 1، 2، 4 مرات. 1. لا قول، لا قول. بلا لازم. 2، 4، 3، 4. Okay، خلاص. لحظة. 3. 3، 1، 2، 3. أوه. 3 مرات. 1. عادي عادي. تغشى أنا؟ خوش. 3. 3 مرات. Okay. Oh God. صارت غرفتي كلها كريم. كم مرة؟ كم قال؟ 3. 3. 3. 1. 4 مرات. 1، 2، 3. 3. طيب لا. 4. بس. 3. 3 مرات. Okay. 1، 2. Oh God. وبهذا. وبهذا نكون وصلنا اليوم لنهاية هذا الفيديو. اتمنى ان تونستوا، واذا تونستوا لا تنسون like واشتراك بالقناة على مود تشوفون الفيديوهات الجاية، وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي مالتي اللي راح تكون كلها في صندوق الوصف. وبالنسبة للسناب شات، الكود راح يظهر كالعادة قدامكم، بس سووا screenshot وحطوه هناك وهو راح يضيفني. اشوفكم بالفيديو الجاي، bye. bye.